اقول اليوم جن الشعر جاب البراهين، اليوم جن الشعر جاب البراهين وجاب النوادر ما عليها حكاية، وحابك بيوت الشعر حبكة ملاعين. يقول جبت القاف لاجل الدهاية. اليوم جن الشعر جاب البراهين وجاب النوادر ما عليها حكاية، وحابك بيوت الشعر حبكة ملاعين. يقول جبت القاف لاجل الدهاية، والقاف صغته والسيافة عناوين، رمز الكرم والطيب واهل العطايا. ذول السيافة، ذول السيافة على الموت جسرين، اللي حنوا روس الرجال البلايا، وذول السيافة بالشجاعة مجانين، ولا يهبون الخطر والمنايا، ومنهم رجال باللوازم شديدين. محمد بن جليدان فعله رواية وقت المحزم، والعرب هم خابرين، والسيف سطر بالفعل والضحايا. ذول السيافة على الموت جسرين، اللي حنوا روس رجال البلايا، وذول السيافة بالشجاعة مجانين، ولا يهبون الخطر والمنايا، ومنهم رجال باللوازم شديدين. محمد بن جليدان فعله رواية وقت المحزم، والعرب هم خابرين، والسيف سطر بالفعل والضحايا. وعضيب راعي العلم بالعسر واللين، كان المراجل جت عنده هواية راعي العليا، وشاهدت له ملايين. الصيرمي معروف يوم السوايا، وافعال متعب سالفه بالميادين، معروف فعله ما يبيله حكاية. متعب اللي صار للعاصي يمين، ووراه تمشي غافلات الطنايا. وعن هايس بن قعيط لو وقت بسنين، تعجز حروفي وصف ذيك المزايا. النادر اللي من سلالة كريمين، والصيت ناله في جميع الزوايا. وشبل القعيط من الرجال المهمين، اللي لهم تاريخ ما به خفايا، شاهد لها التاريخ في ساعة البين. وللنادر الضرغام تبصم لحايا، وابن دايس حسن رمز الشياهين، يجعلها تفداه كل الردايا. وعمار بن دايس لي قلت نعمين، هذا يعد من رجال الدهايا. بيت قديم وبالكرامة قديمين، وماضيهم معروف ما به خفايا، وتاريخهم في نجد حاضر وبعدين، ولجاهم المحتاج والله تحايا. وبراك راع العلم مبطي مو الحين، اللي حدر من نجد يوم النخايا، والصيت ناله يوم رد المعادين، وارض المعارك شاهده بالنوايا. وتاريخهم في نجد حاضر وبعدين، لجاهم المحتاج والله تحايا. وبراك راع العلم مبطي مو الحين، اللي حدر من نجد يوم النخايا، والصيت ناله يوم رد المعادين، وارض المعارك شاهده بالنوايا. ذولا السيافة والسيافة سلاطين، لا به بيوم الموت ياهم قوايا. نشهد ولو جيت اعدد ما يكفي كتابين، لان السيافة كل ابوهم بلايا. وانا من الجشعم سليل المسمين، وحب السيافة صابني بالخلايا، واختامها بالشهم وابن العريبين، في سيف الجليدان سكت التحايا. الشاعر عبد الله بن جشعم الشمري. كان شمر عزوته بدون طلقه بالشدايد يفزعون، شمر علاج اللي بلش بمصيبته، ومصيبته اللي للمحارب يطلبون. والشمري متميز في سطوته، يا كثر ما دقت كتايبهم حصون. لا.